السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دوكا غادي نحضر لكم مسكوتشو جديدة، يعني مسكوتشو ماشي كيما فين تعودوا بها. غادي نحضر فيها كاس تاع زيت، كاس تاع حليب، كاس تاع سكر، زوج خمارات وبشور تاع الليمون و la vanille. نضرب البيض قدام ما نضرب السكر، نضربه مليح ومن بعديها نرمي عليه الكاس تاع السكر، نرمي عليه الكاس تاع السكر بشوية بشوية، يعني نرمي عليه بالمغارفه تاع السكر. ومن بعديها نجيب الكاس تاع الزيت نرمي فيه ثانيك بالمغروف، يعني ما نرميش دفعه واحدة، يعني هكذاك بشوية نضيف فيه الزيت. ومن بعدها الكاس تاع الحليب يكون دافي، فاني نقيس فيه غير بشوية، ما نقيش نرميش بالخف، وندير معاه البشور تاع الليم، وندير معاه مغرفه كبيرة تاع vanille، مغرفه كبيرة تاع la vanille. شفتوا هذيك الكيسان اللي عبرت بهم الزيت وعبرت بهم السكر، هما اللي تعبري بهم 3 كيسان تاع فرينه.